الشيطان الرجيم. بسم ومن الليل فتهجد به نافلة لك عسى ما شاء الله. الله الله الله. أحسنت. سبحان الله سبحان الله سبحان الله. ومن الليل فتهجد به نافلة لك وقل رب أدخلني مدخل صدق وأخرجني مخرج صدق واجعل من لدنك سلطانا واجعل لي من لدنك سلطانا نصيرا. وقل جاء الحق وزهق الباطل. الله أكبر. سبحان الله. ولا